يا مساء الورد عليكم يا حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا باحسن صحه وتم حال. يلا بينا نصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تعالوا بقى ايه اما نعمل المحشي لاول مره على القناه الجديده. اتمنى من كل اخت تشاهد لي الفيديو وتحط لي لايك. تعالوا بقى ايه اما نبدا بسم بالله كده. ونعمل المحشي من اوله لاخره. تمام، طريقه سهله كده وبسيطه. اتمنى بسم الله تغذي تعبنا على طول. اتمنى طريقتي تعجبكم. بصوا بقى، جاهز كده حاجتنا. طبعا انا ضاربه القوطه، حط بس الزيت كده. تمام، بصوا بقى انا بحب ايه اما باجي اعمل المحشي. قرن فلفل حراق اهو مولع. عايزه احط قرن تاني بس خايفه والله عشان خاطر الاولاد وكده، مش عارفه احط تاني ولا ايه. كان في قرن حراق هنا، راح فين؟ انت رحت فين يا ابن الحلال؟ اهو عايزه احطه بس بصراحه خايفه اعمل ايه. نحط بقى ايه الحلل اللي هي الصف دهية. ما انصحش حد يجيبها بصراحه لانها مش عمليه. انا بستغلها بس في التسبيكه في اي حاجه، لكن هي بصراحه مش عمليه خالص. ليه بقى؟ لانها الحاجات بتشد فيها بسرعه وتيجي تطلعي الحاجه كده تلاقيها بتتقشر معاكي. عايزه تحطي زبده بقى حطي، عايزه تحطي سمنه حطي، بس انا بحب الايه الزيت. لان الفلفل ده مولع عايزه احطه بقى في الصلصه. شمي بقى ريحه الفلفل كده مقولكيش والله، ريحته تحفه تحفه. ننزل بالبصلايه بتاعتنا اها، جاهزه حطيتها مش واقفه كده. بسم الله. اتبل البصلايه بقى وارجع لكم تاني. هنا بقى ايه كنت مطلعه فرخه من اللي انا كنت مربياهم. ابقى اعمل لكم ان شاء الله فيديو كده اما اجيب دوره ان شاء الله، لاني حاليا ايه خايفه اجيب عشان الجو حر. فانا ان شاء الله هفضلهم مكان كده وانظم لهم الدنيا وايه، واعمل دوره معاكم ان شاء الله كده لما الجو يهدى شويه، لان الجو حر قوي فوق السطح وانا بربي فوق السطح. تعالوا بقى ايه اما نعمل الفرخه. بسم الله. بحب انا احطها على النشا كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا البصليه اهي. دي بقى الايه الطماطم ضربها ومجهزاها. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الطماطم بتاعت المحشي ما بصفهاش، يعني معروف ان هي ايه ما بتتصفاش. دي بس تتشفت شويه كده ونحط بقى الدجاج والملح والفلفل الاسمر والورق اللوري الحاجات الحلوه بتاعتنا دي. وهنا بقى احط الايه الملح والدجاج. ما بحطش التوابل دلوقتي، اول ما تتسبك بروح نازله بالتوابل. احط التوابل واحط الدجاج واقفل عليها. هروح انا بقى ايه اقور البدنجان الحلو ده اهو والفلفل والكوسه الحلوه ده. طبعا الحاجات دي انا بقالهم عندي 4 ايام في التلاجة عشان بس ايه يعني هي مش طازه ولا حاجه. انا كنت جايباهم في التسويق يوم الاثنين الفيديو اللي انا صورت معاكم فيه. بجيب حاجتي واحطها في التلاجة لان احنا عندنا المحشي ده لازم نعمله من الخميس. اروح انا بقى اللهم صل على سيدنا محمد. اقور وبعدين الخضره انقيها واغسلها وانقعها والرز اغسله وما اجحش ابقى اوريكم يا حبايب قلبي. خليكم معايا. بصوا بقى يا حبايب قلبي، هنا حطيت طماطم وبصل وفلفل بالفراخ ماشي، وحطيت دجاج. وهنا برضو في ايه سبتها تتسبك مع نفسها. هنا بقى ايه بغسل على الغساله العاديه وما ادراكم ما الغساله العاديه. تعالوا بقى بصوا مش عارفه الصوره عامله ايه بالراحه بس عشان ايه
دول بس مفيش تاني. هنا بقى حبايب قلبي قورت البدنجان اهو ونقعت وحطيت فيه ميه وملح. طب ليه بنحط فيه ميه وملح؟ عشان خاطر بصوا اي بذور فيها اي السواد اللي بيبقى في قلب البدنجانيه ده، ومنه بيدي برضو طعم البدنجانيه عشان ما تاكلهاش تلها بتبقى متملحه اهو. طب لو واحده نسيت بقى تعمل العمله دي، بصي العمله دي حلوه عشان بتخلي لك البدنجانه، بصي هتفرجوا على الميه هتلاقوا الميه بصوا لونها عامله ايه من البذور. لو واحده نسيت بقى تغسليه عادي بميه، ما نسيتي ملحي الخلطة على يعني ايه ملح سكة كده عشان ايه خاطر البدنجانية تبقى متملحة وحلوة. تمام. هنا بقى الرز غسلته اهو، وهنا الخضرة نقيتها وغسلتها وقطعتها خرطتها. تمام. هنا بقى ايه خدت حتة خلطة كده اللي هي الصلصة دهيت عشان خاطر ادهن بقى الفراخ. وهنا الصلصة بتاعتنا بقى ننزل بالرز بعد ما صفيناه. بصوا ما بنحطش الخضرة عليه. تمام. ادي اهو. هنا بقى حطيت الرز اهو تمام بعد ما غسلناه اهو. اديله تقليبه كده شفتيه على النار زي ما بيقولوا عشان خاطر ايه يبقى مستوي ايه حاجه بسيطه كده معاكي. ده لما تبقى الرزه محصونه كده لا جربي الخطوه دي جميله قوي، خلي المحشيه حلوه كده معاكي. عشان في ناس بتشك ان البرنجان بيستوي قبل الرز، اعملي بس الحركه دي كده وسوي الرز. هنا ايه مش هتسويه يعتبر، قلبي بس عشان لو في ميه في اي حاجه الحركه دي بتخلي الرز ايه ينشف. تمام. عايزه تحطي صلصه بقى حطي. انا بقى ايه هشفيها كده على النار لغايه اما تنشف وهوريكم الشكل ان هي تبقى عامله ازاي. كده جميله. دوقي برضو في الخلطه عشان تشوفوا ده عامل ايه. هنا بقى كنت خلاص بصوا رصيناها اهوت فض خلطه حطيتها في حته ورقه زي دي. هنا بقى الصلصه اللي انا كنت حيشاها. تمام. النور قطع اهوت هسوي انا بقى. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. حطيت شويه شطه على الصلصه بس عشان بحب الايه المحشي يبقى مظبوط ميبقاش فيه ميه ايه من تحت كده. ايه تاني؟ اللهم صل على سيدنا محمد. ادي الدجاج. تمام. علق عليها انا بقى وارجع لكم لعل وعسى النور يكون جه. النور لسه ما جاش يا حبايب قلبي واحنا صايمين. نعمل ايه بقى؟ منوره الكشاف اهو وبعمل الملوخيه زي ما انتم شايفين اهو. وهنا رش اللي اسمها ايه كشه التونه اهو. قلنا نتصرف احنا لو اتكلنا على النور اتنين مش هيجي والمغرب خلاص مفضلهاش الا ايه دقايق اهو. المحشي هنا بالشرف اوريهولكم. بسم الله اهو. شكل الانبوبه بتبقى كمان اهو ما شاء الله. جايب الحاجه حلوه مصوره حلوه ولا ايه؟ النور دوت يبقى حصه والله فرصه. واخيرا سوينا الاكل والنور جه والحمد لله. ادي المحشي وغرفت بقى لان يعتبر انا اللي صايمه بس هاكل انا وبنتي ونخلل. وده الرز اللي فاض من المحشي مع الرقبه بتاعت الفرخه بحب احطها على المحشي بقى ايه وهو بيشكشك كده. والملوخيه بتاعتنا خضرة وجميله ازاي والله. عملت ده كله في الضلمه والحمد لله النور جه وانا بصور عشان خاطر ايه اختم معاكم الفيديو. وهنا اكون خلصت معاكم الفيديو بقى. لو كنتوا وصلتوا معايا لاخر الفيديو وعجبكم المحشي بتاعنا ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه تشيروا لي الفيديو. واقول لكم ما توحشوني وتعالوا كلوا معانا بالف هنا وشفا يا رب. يلا بقى قومي اعملي حله محشي حلوه كده ولمي ولادك حواليكي. بصراحه هو المحشي والله العظيم هو اللي بياكل عن الطبيخ. يعني الجو بيبقى حر ما بنحبش الطبيخ لكن المحشي خفيف كده وبيتهضم وبينزل في القلب زي ما بيقولوا.
بس كان فيديو سهل وبسيط، يا رب ينال اعجابكم. متنسوش اللايك، ومع السلامه حبايب قلبي.